ذنب؟ ليه وانا هشتريهم؟ دي كلها ساعتين ثلاثه وكل واحد هيروح لحاله. هيروح لحاله. وحنكوره السمكري هياخد مني كام بالظبط عشان ابقى عارف؟ ايه؟ ياخد كام؟ 5000. ليه؟ الله يرحم يا اخي، ايام ما كان يمشي يتجعر في الشوارع يقول بواجير نصلح. بواجير نصلح. امر الله، امر الله. طيب الفهلويه، الفهلويه بتاخد كام؟ 10000. يا حلاوه يا اخي، يا حلاوه. حلاوه يا اخي، حلاوه. امر الله، امر الله. بقيه الركش كلهم على بعضهم ياخدوا كام؟ ايه؟ ايه؟ 20000 جنيه. طب يا اخي ما تاخدنا اشتغل معاهم. اظهر الرقص دلوقتي بيكسب اكتر. عايز اشتغل رقاصه. وانت طبعا ليك عموله، ما انا عارفك. بس عشان خاطري خليك حنين عليها شويه المره دي. هتاخد مني كام عموله؟ 10000. ليه؟ وانت بتستولي بنجوم السماء؟ الله يخرب بيوتكم. الله يخرب بيوتكم. انت بتحببي ايه؟ بهبب كلام سعادتك. نعم، وفهمت منه ايه؟ سعادتك بتعقد صفقة استيراد نجوم السماء. على رأيك، ما هي دلوقتي نجوم السماء بقت أرخص من نجوم القهاوي والحواري والشوارع. طب أنا أعمل إيه دلوقتي؟ أعمل إيه دلوقتي؟ فاضل على الحفلة 3 أيام. فهمت، سعادتك كنت بتكلم مع أولادي الفرفشاتي. ولا يهمك سعادتك، ولا يهمك. ولا يهمني؟ ولا يهمني يعني إيه؟ هتصرف أنا. طيب وريني شطارتك، بس الاسمين اللي أنا قلتهم دول مطلوبين بالذات. حنكورة السمكري والفهلوية. هجيب لك أجدع سمكري وأفلح فهلوية في البلد. هلو هلو مقاولات الفرفشاتي، بتقول إيه؟ قبض عليه؟ أخذ المقاولة لحفلاتي وقال يا فكيك أحسن. اطلب غيره حالاً حالاً. مقاولات الفرفشاتي. مين عايزه؟ مالك يا مفرفش صوتك مفشفش؟ ما هلا فيا الفهلوية واخدك روسية وقاعد مدشتش. احسن. هتعملي ايه دلوقتي؟ هتعملي ايه دلوقتي؟ ولا يهمك سعادتك. ازاي ما يهمنيش؟ سيب الموضوع ده عليا، ده انا لعبه الفرفش فيك يا بنتي. ده شغل مقاوله. ما هو كل الشغل مقاوله وكله شغال علاوله وهو كله بياكل عيش. ولا يهمك سعادتك. ازاي ما يهمنيش؟ دي شغلانة تربيط بين اللي عايزين تنطيط. دي شغلانة تربيط بين اللي عايزين تنطيط وغنى وهيصة وزغاريت. ايوه اصحاب كار الفرافيش. ولا يهمك سعادتك. تعرفي تتقاولي معاهم؟ اللي اعرف قال اللي اعرف، ده انا عارفاهم فهماهم. سيبنا تقاول وياهم، انا جايبها لك بلوشي ولا نقطه ولا بقشيش. ولا يهمك سعادتك. طب هتجيبي مين غير اللي مطلوبين؟ اجيب لك صوفيا اللوري. هو انتي تعرفيها؟ دي حبيبتي الطليانية، كنا بنبيع لوترية في الموسكي والسبتية من واحنا صغيرين. في الموسكي والسبتية؟ تحب اجيب لك خوليو، ده انا شفته مرة في هوليو بيغني يا عينو يا ليليو، غنيت له يا ليل يا عيني. ورحتي هوليو دي امتى؟ هو اسمه ديمسيس روسوس. ايوه اسمه ديمسيس روسوس. لا ما اسموش ديمسيس روسوس. يجي من غير فلوس ويغني غصن الدين. بقولك ايه؟ ما تعمليليش البحر طحينه. انا مش عايز غير حنكوره والفهلويه واي راجل تاني معاهم، مفهوم؟ اتفضلي. هجيب لك اجدع حنكوره في البلد والف رحله فهلويه في البلد. اتفضلي. ولا يهمك. شايفك مبسوطة. احنا بنلعب سعادتك. ده انت عبقرية بقى وانا مش عارف. هعمل لك حفلة ما حصلتش في تاريخ الشركة، ما حصلتش. يعني اطمن؟ ايوه اطمن. حط في بطنك حفلة اسيفي، هتشوف شغل ام العريفي. ده انا عاملاها ومقاولاها على كيف كيفك، على كيف كيفي. متأكدة؟ متأكدة. على عهدتك؟
غير سعادته وطبع التذاكر وعمل اعلانات في الشركة والشارع وفي كل النشرات والبث المباشر على كل القنوات. اتفضلي عايز تمام اول باول للاجراءات والبروجرام والترتيبات اتفضلي. ولا يهمك ابسط سعادتك. ايه كله تمام وبربع التمن اللي كان هياخده مقاولاتي الفرفشاتي. برافو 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 برافو. واللي يبسط سعادتك ان كل واحد خد فلوسه على الدائر مليم. ايه ده هو مش كان احسن كفايه عربين بس؟ ما انا فكرت في كده بس قلت ايه اللي يضمني انهم لما ياخدوا العربون هيجوا مش يطنشوا على العربون وما يجوش. قلت يا بنت اكسفيهم بكل الفلوس هيحرجوا. ربنا يستر. بس عارفه الحفله دي لو نجحت هعمل لكم كلكم مكافئات وحوافز. عقبال ما نفرح بساعتك. ده انت المدير الالماعي انت المدير الالماعي مظبوط وغيرك مدعي. امتى اشوف الحفله دي ليله وانا وانت معي اسمين سوا في اجمل يلا على الحفلة. احبط. اهلا سعادة المدير نورت حفلنا الكبير. اهلا اهلا سعادة المدير نورت حفلنا الكبير. دي حفلتك يا سعادتك وسهرتك يا سعادتك وشركتك يا سعادتك في خدمتك يا سعادتك وفي خدمة الجماهير. أهلا أهلا. مين اللي عمل النشيد الحلو ده؟ تمن جاري. ومين دفع لهم؟ أنا. بس أنا سمعته قبل كده 5 مرات. خليهم 6 بس. إيه ده أنت عايزة تنرفزي؟ دلوقتي هننبسط وتنبسط سعادتك. طيب. بس فكر في الحلم الأندلسي. وده وقته. والآن مع النجم الكبير سمكري البواجير الفنان الخطير حنكورة السمكري. تصفيق. فين السمكري؟ ما جاش. لازم قبض عليه ولا يهمني. السمكري ما جاش. ولا يهمك. فانية فانية يا دنيا الدنيا فانية فانية يا دنيا اديها جواز ادي الكالونيا. فانية فانية وزحمها سيح لحمها فكت قلوبنا بعد التحمى فكت قلوبنا بعد التحمى بقى كل واحد في دنيا تانية. ما هي دنيا ايه؟ الدنيا فانية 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 يا زمن يا دنيا ايه كله في الوامير. يا ما هي دنيا فانية وكير بتفوت دخانة موت اتحمها وصلحت لها يا حلوت الحب صدت لها يا حلوت تلحمها بثانية وتفك بثانية. ما هي دنيا الدنيا فانية ناس فرفوشة من يوم بشوشة وانا واللي بحبه بنحلى
بتحلم بالكوشة، أنا والبح أبني حلم بالكوشة وبتبلع فضع ولا ألمون. ما هي دنيا الدنيا فنية. عرفتم ليه؟ بتسقف علي الحقيقة اختيار سيادتك لحنكورة ده كان عبقري. بذمتك ده حنكورة؟ مش هي دي البنت السكرتيرة اللي عندك؟ معقول؟ لو هي تبقى عبقرية حصل لها شهر، لا ثلاث أشهر من هيتي. ولا كلمة، صبرك عليا ما تخلص الحفلة. حاضر. فين البهلوية؟ ما جاتش. لازم خدوها تحري ولا يهمني. لسه بقى ايه من الحفله البايظه دي؟ فين العيال؟ ما جوش. البسوا عيالي عيال ولا يهمكم. حلم سعادتك دي الحفله زي الفل، دي كفايه انها منوره بسعادتك. اس ولا كلمه. حاضر. شغلها وشغله أصل شغلانة. هو إيه أصله؟ هي شغلانة؟ اضطررت أعمل كده ولا يهمك. ما قلنا خلاويز ده دي. وفرقعت الفوافات
خلاص خلاوي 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 خلاوي. نهارنا كل تحت امرك اي خدمه يا بيه. هات ورا هات كمان تعالى كمان تعالى كمان تعالى كمان تعالى. اخ ادخل وسط يا بيه ادخل وسط يا بيه ادخل وسط يا بيه بيه يا بيه يا بيه يا بيه ادخل وسط يا بيه ادخل وسط يا بيه. مالك ومالشان التسيير ما خلاص خلاوي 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 لا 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 النظرية صح والتطبيق غلط يا سلام خلونا تبح أبح دل قمر غطالة كله بيحكل وبيتحنجل وبيحلق عينيه ويفنجل ويقول فيها بقلق فيها وشي قفشاشة يا بيه في اللي ملكش فيه وبيسألوني ليه ويصدقوني ليه عملت البحر طحين وخليتها خلطة ما خلاص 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 خلاص. شوف الروقان بقى اهو اهو اهو. قالوا المسأل ما يتحشي بس المسأل يعيطوه اتوه واقول معلقش عملت فلة وخلتها خلة بالخلطة بيسح والزوجة فلة عملت فلة وخلتها خلة بالخلطة بيسح بيسح والزوجة فلة ملقت لي زي البقدونس في كل ترابيزة وسيرفيس. رايحة فين؟ رايحة بيتنا. أمال حبات هنا بكرة ها؟ مية مساويس على الناس الكواويس بكرة ها؟ صوان عليا مش